بمكيج، بحب اعمل الميك اب، بعمل العدسات. عشان شنو؟ عادي ماما مغيورات يوم ما هم غير صحباتي ولا شيء، لكن شنو يعني ما عارفة، يعني بحب اكون حلوة، يقولوا نادين ما شاء الله سمحة، عرفتوا؟ آية وقلوب كلنا مع بعض يا بنات. اي زول ما نزل score وقاعد في ال live سايب قاعد يكبس يكتب آية وقلوب. الفستان حلو جدا، ده فستان طويل من جوا، طويل كده، وده يعني شكل كده العباية انا مشتريها شفافة، هم بيقولوا لي ده فستان نوم، لكن بلبسها في الصيف انا دي. عاوز مش وصل فستان طويل يكون كده حمالات ومعاه دي كده ظريف. كل الكومنتات 350 آية وقلوب، وتابعوه. آية اكتبي comment عشان يتابعوك يا حبيبتي. طبعا ما شافتني كده نادين ما شاء الله بقيت رهيبة يا نادين، ما شاء الله بقيت مبالغة، بقيت مبالغة. أي زول بكتب آية وقلوب وبتابع بتابعه، أنا برد له المتابعة. تمام كده ميت، عرفتوا؟ شكرا يا آية، الله يعزك يا حبيبتي ويديك الصحة. صوفيا تسلم على الورود يا حلوة يا جميلة. يا جماعة كلنا ننزل عليك الله، عنده ورود وعنده هناك كله ينزل يا بنات. آية وقلوب كلنا آية وقلوب، احتمال عادي يوم آية تشيل الهاشمية يوم تنزل لنا كلامات. 1400 بس فاضل لنا 1400 فقط لا غير، 1400 والهناية ده يتشال البوست ده. شالك يا سابع، تسلم حبيبتي. اتابع آية يكتب لي تم العمل متابعة لآية. آية قاعدة في ال live. آية طبعا دي محامية يا جماعة، قرأ جامعة الخرطوم، صاحبتي شديد، زولة متعلمة قاعدة في عمان، مسكينة تستاهل الدعم، مش هدعموها تلعب برضو. تسلموا حبيباتي، تسلموا. تابع كله آية، كتر خير وبارك الله فيه وعاد. تكبيس يا جماعة، كلنا نكبس مع بعض، كلنا تكبيساتنا. ايش عليكم عاد الليلة ما شاء الله، شيخات براكن، شيخات براكن عاد النصيحة، شيخات براكن عاد. وشي وشي علينا، وشي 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 وشي. طبعا هسه هيقول لك نادين اللحمة دي كثيرة، أنا بحب أعمل شنو؟ الحلة لما أعملها أعملها حلة كبيرة. شوفوا هسه عملت امبارح حلة كيف، البامية عملتها كثيرة، الرز عملته قدر 3 صحانة. الرز قدر 3 صحانة. الديك جت ما شاء الله أكلنا، وبعدين أكلنا أكل أكلنا ما شاء الله على النصيحة. كبسوا ان شاء الله تتغيروا يا اختي، ده تتغيروا يا اختي، كان كبسوا ولا ما كبسوا ياهم ياهم مع بعض يا جماعة. دايرين 1400 اللي قاعد في اللايف ده كم؟ 1 3 5 نجيب جزر راح تكون خفيف شوية. شوربة حبيبتي، رحمتات، تعرفي الرحمتات؟ ما بتعرفي انا الرحمتات انت؟ الرحمتات ترى من الرحمتات حقت رمضان، رحمتات حقت رمضان، الرحمتات. أصل اللحمة دي تنفع. عظم كبير ووقع. تتغسل، تبوخ اللحمة كده مع البصل مع البيض، تديها حبة بويخة مع الثوم، الحبة الثوم لخبطتيها كده معاها ومع الشطة، تخليها تطبخ شوية. بعد كده شنو؟ تديها موية، تديها موية قدر جبس بيت بتاع موية. تعرفي خم الرماد؟ خم الرماد؟ شو يعني خم الرماد؟ شو يعني خم الرماد؟ قول لي شو هو؟ ما بعرف هيك اشياء انا، خم الرماد وخم البتاع ما بعرف. بدي شنو؟ حبة بتاعت بهارات، البهارات ايه حطيها بهارات هسه، قرفة حبة كبيرة، واحدة سالمة، واحدة كبيرة وواحدة سالمة، دي بس كده كاملة. تحطيها وين؟ في الشوربة. تحطيها وين؟ في الشوربة. تحط اي ما شالها سجع عليك الله يسجع. خلاص قدم لي سجع يا اختي عليك، ونزل لي score عندي فاضل لي 1400 واطلع من ال B 4. كنت في ال B 2، نزلت لحد ال B 4. حبة قرفة كاملة قدم لي، هرجع ترسلي في الواتساب طبعا. هي طب قدم لي يا حلوة. ما عندك تسلم يا حبيبة قلبي، لكن حاطلع منه، لكن ان شاء الله يجيني زول الصبر. قرفة تديها حبة شنو تاني؟ 2 من الهبهان للشوربة، هبهانتين، هبهانتين ولا 3 اديها؟ 3 صح؟ 3 3 ولا 4 هبهانات ولا 2؟ رايكم شنو؟ هبهانتين ولا 2 ولا 3 ولا 4؟ قولوا لي يلا. 4 صح؟ 4 صغار هم أصلا ما يعملوا شي، صغار بده يجك الموية. خلينا نفتح الدعوات يا جماعة، زارة بقول لك افتح الدعوات وموية سخنة إن شاء الله. بكرة يجوا لي السرير. حبة ملح، ملح شوية بس طعم اللحمة، بس ملح بس شوية طعم اللحمة، ملح شوية يطعم لنا شوية اللحمة بتاعتنا. ورق غار عندي حاخد بس، رايح اخد 3 ورقات غار. خلاص قدمت لك هذا، قدمت لك تكبيس مع بعض زي ما وريتكم، نكبس بس. تمام.